جميع اللي كلا شخشوخه تاعي يقول لي وشنو هو سر البنه هذه كامل. تجي معسله ومجمره، وزيد عليها هذا طريقه سهلة سريعة. لازم تجربوا هذه الوصفة. في طنجره نديروا شوية تاع الزيت ونديروا زوج قطع تاع الدجاج. انا كنت درت les cuisses هادو، نتوما واش عندكم تقدروا ديروا. نخلوهم يتقلاو مليح ونروحوا نرموا هذوك ثلاثة حبات تاع البصل اللي كنت اشيتهم مليح، ونديروا les épices تاعنا اللي هما فلفل عكري حار، فلفل عكري حلو، والقزبر، الملح، فلفل الكحل، وشوية تاع راس الحانوت، ونزيد لها شوية تاع القزبر اللي كنت اشيتو. نخلوها تتقلى، نغطوا عليها، ومن بعد كي نشوفوا بداو تقلاو شوية نروح نرموا هذوك شوية تاع الماء باش ما ينحرقوش معنا les épices يعطونا arrière-goût. نمرقوا الطنجره تاعنا بالماء دافي ونخلو الدجاج تاعنا يطيب. نجيبوا طوماطيش تاعنا اللي كنت درت 4 مغارف كبار تاع طوماطيش، نخلو هذاك الدجاج يطيب. كي تشوفوه طاب نروحوا نحمروه شوية في ال four، ونجيبوا هذوك الفطاير اللي كنت قطعتهم بهذا الشكل، نديروهم في طنجره ولا في طاجين باش نجو نجمروا هذيك الشخشوخه تاعنا. نديروا هذيك المرقه، خلوها تتجمر وتشرب هذيك la sauce. ان شاء الله نالت اعجابكم وصفه اليوم. ما تنساوش تخلوا لي تعليق شباب وتبارطاجيو مع اصدقائكم. سلام.